منذ اسابيع كي قالنا اللي يخرج على الصف نعطيه بالحجره الراس، راهو كان على بالو واش جاي. راكم شفتوا واش صاري في تيارت، ودوك نزيدو نهضروا عليها شويه. ودوكا زادو كانوا موجد النظام الجزائري. تبون كان على بالو، كان يستشعر، تبون عنده رؤيه للبلاد، كان على بالو باللي جايين الطوابير تاع الماء في تيارت، الطوابير تاع الكباش اليوم في بيرتوتا وفي باقي الوطن. درنا انجاز صراحة. الإنسان كي تكون حاجة يذكر المحاسن. في تاريخ البشرية عمره ما واحد ما شد الصف باش يشري كبش. في تاريخ البشرية أول مرة في التاريخ واحد بنادم في العالم يشد الصف باش يشري كبش. Normal. تخلطت اليوم، على بالك باللي عشرات المصابين، او ماشي لعبة. احنا الطوابير في الجزائر احنا رياضة وطنية، غير في الطوابير ما نلعبوش. قبل ما نكملوا نرجعوا لقضية الطوابير تاع الكباش ومنا، راح تشوفوا باللي ايضا تبون راهو عنده داعمين وناس يشوفوا باللي الجزائر راح تولي اقوى بلد في العالم. مانيش سياسي رياضي، بصح نتبع، يعني نشوف بلي السي عبد المجيد تبون راهو يشوف باللي السي عبد المجيد تبون هذا راهو كان رئيس الفيدرالية المؤقت منذ أشهر قليلة، وكان في المنتخب تاع جبهة التحرير ومنا. في رأيكم واش راح يقول لنا؟ قال لك هو يرى في عبد المجيد تبون انه جاب لنا الطوابير، ردنا number 1 في الطوابير. واش راح يقول؟ هيا نسمعوا تراجع. ما راهش يشوف اليوم، راه يشوف الغدوه. نعم، او يشوف تبون راهو يشوف الغدوه. تبون كي يقول لك اليوم تخرج من الصف نعطيك الحجره، راهو على بالو باللي جايين الطوابير تاع الماء تاع الكباش، من بعد قادر يجيو الطوابير ما على باليش انا المبردات، بالك درك مع فصل الصيف بعيد. وان شاء الله الجزائر تولي هي اول بلاد في العالم، وراهي رايحه ذلك الشيء ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله. صفقوا في التعليقات. الجزائر راهي رايحه تولي اقوى بلد في العالم، قال لك قبل الولايات المتحده الامريكيه، الصين، النرويج، السويد. قالها وما حشمش، قال لك مع عبد المجيد تبون بوحجره الجزائر راح تولي number 1 في العالم، والجماعه تصفق. صفقوا لنا في التعليقات انتم ثاني، واللي ما يصفقش على بالو المصير تاعو. هذه البلاد وش بقى صراحة؟ وش بقى؟ ماذا تبقى ليقال؟ هذا راه مسؤول كبير، كان مسؤول على الاتحادية الجزائرية حتى إذا كان بشكل مؤقت، راه مسؤول كبير، راه موالف يلتقي مع تبون، راهو في محضر من أجل ترشيح عبد المجيد تبون. هيا راكم تشوفوا من اللورا باللي راكم تشوفوا في الصورة تاع تبون، راهي تجمع من أجل دعم تبون. ها واش يقول السي خونا، عاودوا سمعوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلاد في العالم وهي رايحة عفوا تولي هي أول بلاد في العالم، وهي رايحة ذلك الشيء إن شاء الله. تولي أول بلاد في العالم وراهي رايحة لذاك الشيء مع عبد المجيد بوحجرة. الناس تتفق normal. الشيء هذاك اللي راكم تشوفوه دائما مرة أخرى اللي في اللايفات هذو اللي يطلعوا ويقول لك لا وحنا كلش متوفر وحنا بلاد وحنا بلاد الرجال وحنا شوكر وحنا العالم يخاف منا، راهم هذه هي الجزائر اليوم للأسف. وهذا هو المستوى تاع النظام الجزائري وأنصاره والمسؤولين في الدولة الجزائرية. انت الواقع راك تشوف فيه، تحبوا نزيدوا نشوفوها مازال تيارت راهو كل يوم يجيو الصور جديده. على بالكم باللي تيارت زاد انقطاعات تاع الكهرباء، راهم عندهم 3 ايام بلا كهرباء. انقطاعات تاع الانترنت، عاقبوهم كي شغل قالوا لهم انتم سبت الماء ما كانش، نزيدو نقطعوا عليكم الكهرباء ونزيدو نقطعوا عليكم الانترنت اللي اصلا ماهيش انترنت. هاي تيارتا، شوف شوف ليك ليك تيارتا بابا، هذه هي تيارت. الناس راهي بالباطن وحاطه وشاده الصف النهار كامل، هذه هي حياتهم، ولات حياتهم شدان الصف كش ما يدبروا فيها قريعه ما. سامحوني برك يا جماعه، نريقلو هادي، راني مانيش راح نجبد حجره ما تخافوش، راهو ال chargeur برك. اليوميات تاع المواطن في تيارت هذه هي. اسمعوا هذا. رانا موتى، لو بالك الميت الا دارها زينه راه خير منا، راها في الجنه راه يتنعم. قال لك رانا موتى. يا رانا تحت البيطون، جاي تحت البيت، رانا تحت الارض، تحت الكامار. هذا راهو في تيارت. فهمتوا درك تحيا الجزائر، parce que الجزائر راهي ميتة حابين يحيوها. راهو صح تحيا الجزائر parce que ميتة البلاد. قال لك السيد رانا ميتين، حتى في حاله لا يرثى لها. عليها الناس تظل تحيا تحيا تحيا. وصلنا شحال راكم فايت عام هذا المشكل تاع الماء. فايت عام المشكل تاع الماء في تيارت. تعب بينا، بتهبلونا بتخاف. فايت عام مشكل الماء في تيارت. بابا تزيد تشوف. لا لا هذه تاع العنصرية، هذه من بعد نشوفوها. بصح يا جماعة راكم تشوفوا في الجزائر او مازال، دوك نرجعوا للكباش، دوك نرجعوا للكباش. بصح على بالكم شكون عايش في البلاد هذه ولا في مناطق كانت جزائرية من قبل؟ حابين تشوفوا الناس كيفاش؟ شوفوا هذا الطفل في تيارت وشوفوا البطوش. طفل في تيارت يشرب من الكاميون يا جدك، وشوفوا البطوش الفوق. شوف الطفل الجزائري من تحت وشوف البطوشه بابا يشرب مسكين من ال camion direct، والبطوش راهم داير زردة. المواطن الجزائري راهو يدافع وراهو يتقاتل على كبيش، على قط يشريه ب 400 يورو، ما قيمته 400 يورو، 8 ملايين. والبطوش اخويا راهو في الولائم. البوليساريو ماهوش جزائري، عايش باموال الجزائريين ويقولوا لنا لاجئين. هاو الجزائري اللي عايش كي اللاجئ صديقي. انا ما فهمتش وين بلاصه خرجوا لنا عيني عينك وخلاص. هذاك الوقت باش ما نبقاوش نقولوا باللي شوكر. تتقلقني قلقني برك، هو حنا على بالنا نتوما على بالكم. عفوا هادي نقفلوها برك، رانا كامل على بالنا بوش كاين. ابراهيم قالي البطوش الاكبر بالزردة وليمه مداير. الجزائري واش راك دير الجزائريين؟ رانا شادين الصف على الكباش، رانا شادين الصف على الماء في تيارت، راهو شهرين ما تدوشناش. بلاد موسخه، مزبله مزبله. والدراهم تاع الشعب الجزائري راهي عند البطاطيش البوليساري وعند العرايه. العرايه عايشين شوكر، والجزائري راهو يطبع على جال كبش، كبيش قطيط. هذا كبش صاحبي طبع عليه، هذا كبش تشد الصف عليه. اصلا انا لو كان ليا ما تعيدش. هذا راك تتوكل في المافيا صاحبي. هذا كبش، هذا كبش ب6 ملايين، هذا كبش. شحال فيه كيلو اللحم هذا؟ هذا البطوش اللي تشري انت هذا ب6 ملايين، 300 يورو. هذا البطوش راهو في وقت مع العشيه مع العصر هذاك ياكلوا مشوي. الزعيم تاع البوليساريو ياكلوا مشوي على 4 تاع العشيه، 5 تاع العشيه هكاك، parce que العرايه تاع البوليساريو يضلوا ياكلوا ويروحوا يغرسوا الفضلات في تحت الرمل. وانت راك راح تقاتل وساكت وعجبك الحال وعمك تبون وتبوس له في يديه. زيدوا بوسوا اليدين، بوسوا اليدين. ماشي غير يديه، المرة الجاية رجليه تاني، باش تزيدوا تحسوا بالذل مليح، باش تزيدوا parce que عدتوا تلدوا بالذل. او عمهم تبون، او دارنا، او تحيا الجزائر. واش من تحية؟ parce que ميتة، بلاد مزبلة، زبالة كبرى. رد النظام. هذه بلاد، هذه بلاد درك تحكي عليها؟ هذه بلاد 2024. نعت لي بلاد فيها الصور كما هذه. قسما بالله في اوقات الحروب الكبرى، المجاعات، ما شفنا الصور كما هذه. Les ambulances، شوف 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 les ambulances، شوف les ambulances، parce que تقاتلوا ودافعوا، دزوا بعضاهم، واحد طايح، واحد يضرب في الاخر، الشرطة تضرب الدق. البلاد هذه لواش مازلتو تبروا برك؟ لواش مازلتو تبروا؟ على الاقل وقف على حقك، قول لهم علاش ملايير الدولارات رايحين للعرايه تاع البوليساريو مستعمرين تندوف، وحنا رانا شادين الصف ونطبعوا على كبيش. هذه بلاد هذه تحكي عليها؟ مزبله، رجعت زباله. الناس الجناس كامل يضحكوا علينا. كش ما بلاد شفتهم قاعدين يطبعوا على الكباش؟ شوف شوف اليوم طوابير حتى في السيارات يا جدك، شوف الزحمه، شوف هادو كامل رايحين على الكبش، هادو كامل رايحين باش يجيبوا كبش. كارثة كارثة، مزبلة في كل جهة. بعد يقول لك عمو تبون، ها روح عمك تبون درك، روح عند عمك تبون. واليوم راه معطاو كما قال تبون اللي يخرج على الصف بالحجره. اليوم كيخرجوا على الصف في الطابور، على برك طاحوا عليهم هذوك تاع مكافحة الشغب على الراس بالمخبط. استناو بالك، او عندي واحد كي قاعد يهضر، طاحوا عليهم على بالك تقول ماشي بشر. تروح تشد الصف على الكبش ويزيدوا يطيحوا عليك بالمخبط. استنى تشوف، لا ماشي هادي، هادي شوف برك زاوية واحدة أخرى. شوف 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 طوابير الذل عليه يضلوا هنا يطيب مدلولين. دوما اللي تضلوا تلقاهم هنا طالعين ويبينوا في تربية بيوت الرذيلة تاعهم، parce que الذل اصلا كي تشوفهم تشوف الذل فيهم بعد. لو ننزل داخل يضربوا فينا، داخل وضربونا. قال لك الداخل، سمعتوه يا اخي؟ قال لك الداخل كي يدخلوا لداخل باش يشريو الكباش وضربوهم من برا، من برا وهما داخلين وهما يديو في المخبط على الراس باش يشري قطيط، وبعد يجيبها العام كامل وهو بالدين، والعام كامل وهو هارب من جارو اللي سلف له باش شرا الكبش. وقف على حقك، حب تعيش روح لتندوف، حب تاكل روح لتندوف، حب تشرب روح لتندوف. عند من؟ عند البوليساريو، parce que دراهم الجزائري راهم عند الاجنبي ولا عند ولاد الجنرالات ولاد تبون وكذا في اوروبا. هادو هما الطريقين. اوروبا راهي شوية صعيبة عليك، لكن صحت لك حرقه وروح حاسبهم. لا ما كانش اسهل شي تروح لتندوف وروح جيت للبوليساريو شوف كش ما يعطيوك لجوء، روح طلب لجوء لتما، كش ما تاكل تشرب، كاين كلش. شوف كل خير، كل خير متوفر خويا عند ابراهيم قالي، كل خير، برك يعطيوك اللجوء. هما شوية ما يحبوناش، يقولوا لنا شعب الطوابير. البطاطيش كي يشوفونا ما خويا. شوف شوف الجزائري راهو من تحت، ها البطوش الاكبر اخويا. شوف الطابله كيفاش، الله الله. كلش، المشروبات، البطوش ما يقاطعش كوكا كولا، هو خاطيه الحكايات هذه، كوكا كولا، فونتا، اللحوم بشتى انواعها. وانت روح دير مخبط باش تشري كبش، وانت بقى النهار كامل وانت تستنى في قرية في قطيره ما باش تعمر.